اللي يقول يا فهد لا شفت لك واحد الحاله بخير، استعذ من نزغه ابليس واحذر تحسده، اقتنع باللي كتب لك ولا تبقى حسير، والحسد من داخل الجوفه حاول تبعده، القناعه خلها لك مثل اغلى عشير في فؤادك، والحسد من محانيك اطرده، خذ بشور انسان في دنيته شاف الكثير، هاجسه في خدمه الغير يا اخي جنده، احمد الله دام رجلك على الرمضه تسير، واشكره يا اخي على كل نعمه واحمده، مد عينك للافق وانظر الوضع المرير، مد عينك للافق وانظر الوضع المرير، شوف ناس بالفقر والعذاب مهدده، فيه شيخ حاير من عنا حاله ضرير، يشتكي فقره وحوله عجوز مقعده، وفيه بين الناس من يشبه الطير الكثير، ولعت في داخل القلب نار موقده، فيه منه يشكر الله ويقنع باليسير، من دوامه لين بيته وهمه مسجده، ما شغل باله بصفقه عمر ولا عمير، ولا قامت غاني قال يا رب اسعده. يا فهد في جانب البحر وش حجم الغدير، فرق شاسع بس من يستطيع يحدده، كم سمعنا من عداوة ومن سوء المصير، والحسد بين المخاليق سبب مفسدة، والحسد من يتصف به سوى ما يتصف به سوى الشخص الحقير، وبالقفص وده الناس تعرف مقصده.